ما أعظم تلك المجالس الليلية التي كانت تعقد كل ليلة من رمضان، حيث كان يلتقي أعظم ملك في السماء بأعظم إنسان في الأرض. أما الملك فهو جبريل عليه السلام، وأما الإنسان فهو نبينا صلى الله عليه وسلم. أما مادة اللقاء فكانت في أعظم كتاب عرفته الدنيا، كتاب الله. أعظم عظيمين يلتقيان في أعظم شهر يتدارسان أعظم كتاب. إن لقاء بهذه العظمة ليملأ النفوس هيبة ويغشى الأبصار جلاله، وهو يعطي أعظم دلالة وأوضحها على العلاقة العظيمة بين رمضان والقرآن. فأقبلوا رحمكم الله في رمضان على القرآن، واعلموا بأن ما ورد من كراهية قراءة القرآن في أقل من 3 إنما هو على سبيل المداومة على ذلك. فأما في الأوقات المفضلة كشهر رمضان فيستحب الإكثار فيه من الختمات اغتناما للزمان، ولذا فقد فقه السلف رحمهم الله هذا الأمر، فاجتهدوا في الإكثار من الختمات في رمضان. فمنهم من يختم كل ليلة، ومنهم من يختم كل ليلتين، ومنهم من يختم كل 3. واجعلوا يا كرام لقراءة القرآن في الليل نصيبا من قراءتكم، تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم في مدارسته القرآن مع جبريل في الليل. فبعض الناس يظن أن الفضل مختص بالنهار إذا كان صائما، وهذا فهم خاطئ. وإنه لينبغي لقارئ القرآن أن يكون شأنه من القراءة التدبر والعمل، فهو المقصود الأكبر، ولأجله القرآن قد أنزل. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم بعد مدارسته القرآن مع جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. فسل نفسك ما أثر القرآن عليك بعد قراءته.